أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بيكم في كل مكان. فقرة جديدة من برنامج روشيتا النهاردة مع أوبليكس شراب. أوبليكس شراب واحد من الأدوية المشهورة بأبو معلقة، قال عليه أبو معلقة، وفي منه روكتوبلكسيل أبو معلقة لبوس للأطفال والرضع. النهاردة في رحلتنا مع أوبليكس شراب أبو 11 جنيه. السعر 11 جنيه، هو كان ب9 جنيه، لكن أوبليكس إن الجديد ب11 جنيه. بيستخدم قطارة البلغم ومهدئ للسعال. النهارده في رحلتنا طبعا مع اوبليكس الشراب بين دواعي الاستخدام وموانع الاستخدام والاثار الجانبيه. تابعونا بعد الفاصل على قناه شمس العالم الذهبيه في برنامج روشيتا. الحقيقه افضل ليكم ليا، لكن بنقول يا رب انزع كل الامراض واشفي كل مريض يا رب. رجعنا لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية مع دواء أوبليكس شراب. هو دواء بيستخدم كعلاج للسعال، وبيساعد أيضا في علاج احتقان الصدر، وكمان صداع الرأس ووجع الأسنان وآلام الأذن وآلام المفاصل كمان، وآلام الدورة الشهرية لدى السيدات والبنات، وأعراض البرد والإنفلونزا. لأن دواء أوبليكس بيحتوي على مجموعة متنوعة من المواد الفعالة اللي بتشمل طبعا الجوفستين واكسوميفازين والباراسيتامول والبنزوديم الصوديوم. لكن في رحلتنا النهارده مع اوبليكس اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، اللي بيعمل عن طريق تقليل البلغم ايضا في الممرات، مما يساعد في التخلص من السعال. كمان بيزيد من تدفق الدم عبر الجرد، وبيساعد ايضا على انتاج كميات اقل من الامونيا عن طريق الجسم. ايه هي استخدامات اوبليكس دواء الاستخدام؟ النهارده لو جينا نتكلم عن دواء استخدام اوبليكس يا جماعه، مش بس مذيب للبلغم او طارد البلغم وبيخفف السعال، لا، هو اول حاجه بيعالج احتقان الصدر، وبيخفف صداع الراس، وبيعالج السعال، وبيسكن وجع الاسنان، وبيسكن الام الاذن كمان، والام المفاصل، والام الدوره الشهريه، وبينزل درجه الحراره، وبيعالج البرد واعراض الانفلونزا، وطبعا بيقلل من زياده افراز الامونيا. لكن مهم جدا استشارة الطبيب او الصيدلي قبل استخدام اوبليكس. ايه هي الاثار الجانبيه في اوبليكس؟ ممكن يسبب الدواء بعض الاثار الجانبيه اللي بتظهر لدى بعض المرضى والاخر ما يظهرش، زي ممكن الام في المعده، طبعا حركات عشوائيه، الميل للقيء، ممكن طفح جلدي وحكه، ممكن شعور بالمرض، احمرار الجلد، ممكن ردود فعل تحسيه وضيق في التنفس وتورم الوجه. دي اعراض حساسيه لو حصلت طبعا يوقف استخدام هذا الدواء. مهم جدا التفاعلات الدوائية، ما ينفعش تناول طبعا اوبليكس مع بعض الأدوية، لابد يكون فاصل على الأقل بين الدواء والدواء من ساعتين إلى 3 ساعات. وما ينفعش تدخل بعض الأدوية زي البروكايين، زي الديفلوبروتين الصوديوم وغيرها. امتى يتوقف طبعا الشخص عن طبعا دواء اوبليكس؟ لو حصل شرب اوبليكس وكان بيعاني من حساسيه اتجاه المواد الفعاله او احد المواد الفعاله، طبعا مرضى الضغط والقلب والناس اللي عندهم طبعا الحوامل والمرضعات، واذا كان الشخص بيعاني من مشكلات في الكلى. طبعا مهم جدا اوبليكس ما ينفعش استخدامه اثناء فتره الرضاعه والحمل، لانه ربما يؤدي تاثيرات سلبيه على الجنين الا تحت اشراف طبي، واذا كانت الفوائد اقل من الاضرار. حد يسال هل اوبليكس تناوله بيسبب ادمان؟ طبعا لحد دلوقتي مش عارفين الدراسات، ولكن دواء اوبليكس بيسبب الادمان ام لا ما نعرفش، لكن عاده بيسبب اي نوع من الادويه من دواء بلوكس قد يسبب الإدمان أولا عن طريق طبعا التعود والاستمرارية. الدكتورة تابليكس طبعا بتكون معلقة من مرة إلى 3 مرات 5 مللي يعني يوميا. مهم جدا أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، كنا مع أوبليكس. اتفضل. كنا مع اوبليكس اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه. اوبليكس اشراب واحد من الادويه الامنه والفعاله اللي بيكون لها دور ايجابي وسريع. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه. برنامج الشتاء الحقيقه افضل ليكم ليا، ويا رب انزع عن كل الامراض.